السلام عليكم. الحلقة النهاردة المفروض بتتكلم عن التعليم، وأنا بصراحة شايف إن أنسب مكان إن أنا أتكلم فيه عن التعليم هو السرير. أنا كطالب ما كنتش بعرف أذاكر غير على السرير، سيبك بقى من شغل المكاتب والترابيزات وهات لي معاك مسطرة وأنت جاي، هات لي معاك شكرتون وتفلون. شكرتون وتفلون إيه؟ هو أنت طب أنت كهربائي ولا سباك؟ أنت طالب ثانوية عامة يا ابني، فسيبك بقى من كل ده، خلينا بس نتكلم عن الناس دي. يعني طلاب أولى وتانية ثانوي. اتبسط يعني، اتبسط واخرج واعرف ناس جديدة واعرف أماكن جديدة، عشان لما تخرج وتدخل تالتة ثانوي تبقى عارف هتاخد فلوس الدرس توديها فين. انا واثق ان الكلام ده مش هيعجب اميرة بحجابي ولا ام محمد وملك ورحمة، يعني فتمام. انا كده كده ما باخدش الكلام ده على محمل الجد، يعني اللي هو انت هتبوظ الجيل، انت مش عارف ايه شباب اليومين دول. اللي بيها الناس اللي بتاخد هزار جد دي ما تفرقش معايا، شكرا. والله انا زعلان. خلينا بقى في تالتة ثانوي. بالنسبة للغة الإنجليزية، إنجلترا احتلت بلدك 72 سنة، محدش كان عايش يتكلم إنجليزي. حصل عدوان ثلاثي على مصر فرنسا وألمانيا، وما حدش يتكلم بلغته. اتكلمنا معاهم بالأصول، يا جماعة ما يصحش، خدوا السلاح والرجالة واتكلوا على الله. ما فهموناش، قالوا حاجة ما فهمناهاش، دبنا في بعض، ربك نصرنا عشان احنا على حق. فلو اللي ما اتعملش في 72 سنة انت هتعرف تعمله في 10 شهور، يعني انا ممكن اجوزك بنت خالتي. ده بالنسبة للغة الإنجليزية. واللغة التانية نيجي بقى للرياضة. انا بقى ممكن اقول لك بجد تعمل ايه في الرياضة، سواء بقى كانت استاتيكا، ديناميكا، تفاضل، جبر، هندسة. يعني مسائل صعبة، مسائل سهلة ما كنتش بحل، أنا ما بحلش، فمش هقدر أشرح لك في الرياضة لأن أنا ما عرفتش أحل فيها، وكمان ما عرفتش أغش فيها كمان. عندنا مادة ايه تاني؟ العربي. بالنسبة للقصة، انا عارف ان هي طويلة ومملة، 22 او 24 فصل تقريبا، فاوعى تذاكر قصة. دي موهبة ربنا اداها لي واداها لك كمصريين، احنا احسن شعب يألف قصص. انا لو جبت واحد مصري مات اصلا قبل ما طه حسين يتولد وقلت له مين طه حسين، هيقول لي صلى على النبي عقبال ما يفكر في اي حاجة يقولها. طه حسين ده كان سمسار، وكان ساكن في الدور اللي فوقيه، بس هو كان كل يوم يشد مع صاحب العمارة وبيشد مع السكان وبتاع، عشان هو كان مريض، كان عنده القولون العصبي والبنكرياس الهادي، فكان طول الوقت جواه في صراعات، فالاتنين مش كانوا متفقين. يعني فضل تعبان فترة بقى وإيه، وجاله اكتئاب حاد ومزمن، وفضل يعالجه من الإزمان، وكان على يد يعني، كنت عمال أوديه مصحات ويهرب، أوديه مصحات ويهرب لحد ما إيه، توفاه الله. هتسأل واحد تاني تقول له طه حسين مين؟ يقول لك طه حسين ده أحسن باك شمال في مصر، مفيش كورة بعد طه حسين. هتسأل واحد تالت يقول لك ده كان فرقة أم كلثوم. هتسأل واحد تاني يقول لك مش عارف. فاوعى تذاكر قصة، انت هتسلك فيها انا متأكد. نيجي بقى للنحو. يعني النحو عندك ايه؟ تعبير وقراءة وبلاغة. يعني التعبير عبر، القراءة اقرأ، البلاغة اقرأ برضو. يعني البلاغة اقرأ. والعشرين درجة بتوع النحو مش هم اللي هيقفوا عقبة قدامك، يعني قدام عشان تبقى نوبل. يعني الأدب بقى هنا في وقفة بقى، يعني هنا خلاص الكلام جد. نيجي بقى للإيه؟ للأدب.